مروان جاهز؟ كاميرتك جاهزة؟ لأنه هذا المشهد ما فيني أعيده. okay جاهز، focus، كل شيء. سمير الصوت جاهز؟ okay نحن جاهزين للمشهد مبدئيا، ونحن حاضرين استاذ. تقنيا نعتبر جاهزين. okay. هلا انا هيدا المشهد جدا حميمي. نعم. ولكن انه يعني بدي يعني كل شيء عامله وشاغله بحياتك بدك تنسي لي تحطه على جنب. okay. لانه هيدا المشهد مفصلي هون. okay. بدي هالمشاعر كلها تطلعها من جواتك. okay. بدي احس قديش مشتاق لسميرة وعم تسمع الخبر الحلو لانه واخيرا بيكون بيك وافق انه 100% وتصير تتجوزوا. الفرحة الكبيرة. done done. ولكن ما بدي كثير لمس ما بدقره. لا، مسكة ايدين. بس بمسك له ايده هيك يعني على الخفيف، لانه بعد ما صار فيها الحميمية بينك وبينه. okay. okay استاذ. واذا بتريدوا قد ما فيكم ركزوا على النص لانه كل كلمة لها وزنها. صح. تعبانين على الكلمة. حافظينه استاذ. حافظين؟ حافظينه ايه. ما بدنا نعيد. ابدا. لان بتعرفوا نحن عم هذا المشهد بالطريق العام ما فينا كثير نعيد. رح يكون في موسيقى انا وعم بحكي معها؟ يا ريت ما توجع لي راسك بالموسيقى نادر. okay. ما توجع مع راسك، لانه اذا توجع راسك بالموسيقى بصير بدك تعلي صوتك، انا لا. خليه عادي. ابدا، بدي صوتك عادي. خلص نركز على تمثيلنا. يلا okay. 100%. اهم شيء. سميرة بدك تجي من هونيك، بيكون نادر ناطرك. اها. على نار. يعني على الاكسيون انا دغري بجي من على الاكشن بتضلك فايته مع وجهك. okay. جاهزين يا جماعة؟ جاهزين. يلا خلينا ناخذ اللقطة. جاهزين استاذ. تفضل يا سميرة. يعطيك العافية استاذ. شكرا. يلا. يلا stand by سميرة، in position. Stand by everyone. Rolling مروان. اكشن. الله يبعتك يا سميرة، ناطرك. نادر. سميرة. نادر. سميرة. نادر. في بوجهك خبر حلو. شو؟ جاي خبرك خبر كتير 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 حلو. قولي بسرعة، ما بقى قادر انطر. أخيراً. أخيراً شو؟ وافق. مين؟ البابا. على شو؟ وراح تتم. شو هي؟ الفرحة الكبيرة. أنا أسعد إنسان، أنا أسعد إنسان بالدنيا. حبيبي. رح أعيش أنا وياكي حياة. حبيبي. شو هذا؟ لحظة كابتن. شو هذا؟ شو صار؟ لحظة أستاذ، شو هذا؟ هذا لحظة، لا هذا الكف بالمشهد. أنا بدي فوت. مين حضرتك؟ إدوار. إدوار، شو جابك؟ ما أنت شو اللي جابك؟ هيا كف خي، ما في هيدا المشهد، ما في كف. لحظة لحظة، هيدا شو اللي عم شو اسمه هيدا المسلسل اللي عم تمثلوه؟ شو أي مسلسل؟ هيدا شو اسمه هيدا؟ أمير الحريم. أمير الحريم. أنا حريم الأمير بدي. إيه، شو حريم الأمير؟ لحظة sorry شباب، لأنه أنا عم بمثل بمسلسلين ثلاثة هلا، بتعرف على رمضان 4 5 مسلسلات ضاعت علي القصة. والله؟ إيه، أنا يمكن مش ما في إدوار بهذا، ما بفوت إدوار يضربه لا، أمير الحريم ما في إدوار. أنت بغلطة. هيدا شو اسمه هيدا المسلسل؟ أمير الحريم. هيداك حريم الأمير؟ هيداك حريم الأمير. حريمك. لحظة يا عمي، لحظة. سلوى، وين عم بتصوروا حريم الأمير حياتي؟ لخيي روح احكيها غير هون. Sorry، بالزلقة. بالزلقة؟ أنا جيت على الأشرفية، تغلبت بال location. أنا أستاذ إمتى أنا دوري أصلاً بيجي؟ أنت ما عندك هالجمعة، الأسبوع اللي بعده. Okay sorry حبيبي زميل. لك روح أي زميل؟ لك روح خلصني، روح أنا روح بقى روح. هيك طعميته كف لزميلك. حريم الأمير شو؟ صار لك شيء؟ علم. علم ايه؟ خلينا نرجع نعيده. شو بدنا نعيده؟ المشهد. هو هيدا. هيدا. ما في فرجة يفوت يضرب. لا، ضبوا لي ادوار.